العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. إخوة الإيمان، أولا أحييكم تحية الإسلام الخالدة العطيرة: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا، أريد أن أقدم أمام حضراتكم عدة كلمات وجيزة حول موضوع المدارس وخدماتها. إخوة الإيمان، إن نظام المدارس بدأ من المساجد، وأول مدرسة أنشئت في تاريخ الإسلام هي مدرسة الصحبة التي أنشأها رسول الله صلى الله عليه وسلم في المسجد النبوي الشريف المبارك. أما المدارس والجامعات التي أنشئت في أي زمان ومكان هي فروعات بتمامها لمدرسة الصحبة. شباب الإسلام، من سوء أعمالنا قد أحاطت بالإسلام في هذا الزمان علم الكفر والإلحاد، والمسلمون قد غلبت عليهم الغفلة والكسل. ونرى عامة البلاد الإسلامية اليوم قد تحررت عن الاستعمار الغربي والإنجليزي، ولكن أفكار المسلمين ونظرياتهم المستعمرة لم تتحرر حتى الآن. وهم يزعمون أن الغرب عمدة في فلسفتهم ومعاشرتهم الخبيثة، ولا ينظرون إلى تهذيب الإسلام وثقافته الإسلامية ومعاشرته الطيبة الطاهرة المباركة. وإنكم لتعرفون حقا بأن الدور الذي تلعبه المدارس الدينية في المجتمع الباكستاني بالغ الأهمية، فهي تقدم خدمات بالغة في مجالات التعليم ونشر الثقافة الإسلامية وتوعية الأمة بالأخطار والفتن التي تهددها. كما أن هذه المدارس تساهم مساهمة مشكورة لمحو الأمية وتنمية القرى والبقاع الناحية المختلفة، وذاك كله بتوفيق الله عز وجل. إخوة الإيمان، إن العالم الإسلام اليوم يواجه ويكابد شتى الهجمات من قبل أعداء الإسلام، وإن هذه الهجمات تحال ضد الإسلام والمسلمين. وإن المستشرقين والمستغربين من المسلمين الذين يشنون الغارات على معتقدات المسلمين، وإن المتخرجين في هذه المدارس هم الذين يكافحون هذه التيارات الهدامة ويرشدون الأمة الإسلامية إلى المنبع الإسلام، لأن المدارس هي المتكفلة الوحيدة لنشر العلوم الإسلامية وفي الميادين المختلفة ضد القوات اللادينية. أسأل الله عز وجل أن يحفظ شبكة هذه المدارس الإسلامية والمعاهد الدينية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، هذا كان أخونا محمد معوض الدارس بالصف الثاني، كان يقدم أمامكم كلمات وجيزة